السلام البنات، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم رانا رايحين ال magasin BM، كانوا يسموه بابو، اللي كان يعرف بابو donc ولا يسموه BM، magasin BM. هذا اللي ما يعرفو ولا اللي ما يعرفوش، c'est un magasin فيه un peu de tout. كيما راكم تشوفوا هنايا كاين les lessives، liquide lessive، كاين les rangements، فيه بزاف صوالح اللي تسحقوه في دياركم et je trouve c'est pas cher. Voilà، كيما راكم تشوفوا هنايا. Avant de commencer la vidéo، bien sûr like، bien sûr ما تنساونيش باللايكات وديروا لي les commentaires باش يوصلكم toutes les notifications. Abonnez-vous bien sûr اللي ماشي abonné، هكذا كي يوصلكم les notifications ان شاء الله بربي، وباش يدخلكم جديد. كيما راكم تشوفوا هنايا مع la rentrée هادو تاع الربيع يحطوا يوجدوا من درك في les fleurs باش يتقرسوا. هنايا شويه مويعنات كيما راكم تشوفوا، un peu de tout، les سكرفج، les plateaux، les assiettes، les couvercles، les bols، les rangements، les باش تقطعوا les légumes، les apéros. كيما راكم تشوفوا les petites هادو هايلين شابين جايين. et كاين هنايا les petites سلات، كيما راكم تشوفوا السلال هادو تاع الخبز، هادو idéal، فيهم ثلاثة ب 1 euro، ماشي غاليين. Les bols 3 euros، بصح رادو كبار الله يبارك. هادو les rangements كيما راكم تشوفوا هنايا، كاين les gourdes لولادكم وكاين les boîtes باش ديروا le goûter تاع ولادكم في les sacs à dos نتاعهم، با ما يعجن لهمش les gâteaux ولا les واش ديروا لهم الداخل في les boîtes، c'est pratique pour moi. وهادو les rangements du frigo، bien sûr كاين les rangements pour الماكياج، كاين les rangements، ça dépend واش ديرو و chacun son truc. هنايا كيما راكم تشوفوا هنايا les petites boîtes en forme de cœur، 2 euros. شوفوا شحال شابين، تقدروا pour offrir ولا ليكم ولا لبناتكم كيما تحبوا. هنايا les petites boîtes كيما راكم تشوفوا، boîtes de باش ديروا فيهم les cotons. شوفوا شحال شابين، سكريه، تحسبوها سكريه. Préférable ديروا فيهم les cotons parce que c'est pour le visage. وهنا les rangements، les boîtes باش تسو فيهم وحده sur وحده فوق وحده، كيما راكم تشوفوا pour les salles de bain. هنايا les pots de fleurs، اللي عنده un grand jardin على l'extérieur وساحه باش ديرو ولا ça dépend، le hall، les tapis، les coussins، y a de tout. تشوفوا كلش كاين، كاين les coussins كيما هكذا 14 اورو معمرين وكلش، ما عليكم غير تحطوا. هنا les petits jouets، y a des poupées pour offrir ولا لبناتكم، اللي عنده البنيه صغيره ولا هكذا يشري les cadeaux pour son anniversaire ولا يشري لا بلا l'anniversaire، bien sûr واحد يقلش وليداتو. راكم تشوفوا ان شاء الله مع le prix يبان لكم. شوفوا شحال شابين، une poupée avec l'autre poupée، شابينه، 14.99 هذه وحدها، وهذه 19 euros 99، تحسبوها deux، tu peux dire 20 euros، كبيرة 1 mètre. كاين كلش. انا عجبوني les poupées، صوالح تاع les jouets. Ce côté-là y a des robes كيما راكم تشوفوا pour les filles، pour les petites filles، ils adorent les petites filles، même pour les garçons. كاين اللي حاب يشري لولادو الدكورة، voilà سبايدر مان، كاين les princesses، كاين un peu de tout، déguisement، كاين pour les anniversaires، les doudous، grands doudous، هادو اللي يديروهم في les chambres، c'est pour les chambres، يلعبوا بيهم دراري يتمهبلوا بيهم. Voilà، un peu de tout، هادو تاع كاين كلش راكم تشوفوا. راني نسيي نديكم، voilà، surtout pour les filles، كاين بزاف بزاف صوالح et les prix varient، ça dépend واش تشرو. لازم نعاود نولي ونشوف، كاين واحد الصوالح انا جيت بين نصور لكم. نروحو لل côté الاخر، voilà. هادو les cache-rideaux كيما راكم تشوفوا، épais، شابين. هذا gris وهذا في ال rose، 26,99، بصح vraiment épais. وهذا تاني gris clair. Ça dépend واش تحبوا ديروا في الطاقة تاعكم ولا في البالكون، الطاقة تاع البالكون، كيما انا عندي الطاقة تاع البالكون. شتو les couleurs، y a du choix، franchement y a du choix، beaucoup de choix même. راكم تشوفوا les coussins معمرين، شوفوا لازم كاش خاطره نجي نشري pour ma chambre. شتو شحال كاين toutes les couleurs. عندي les petits coussins 5,99 € forme de cœur، voilà كيما راكم تشوفوا هكذا. هادي عجبتني بزاف. وهذا 8 كيما راكم تشوفوا. هنا les sorties de bain، كاين les couleurs و choix تانيت. هنا les verres pour la cuisine، préparation تاع رمضان ان شاء الله تدخل علينا بالصحة والهنا، رانا قراب. Les parfums، y a les rideaux، y a les nappes، les nappes لرمضان ان شاء الله. 8 زعما انا ناقصه. Après تقدروا ديروا فوقها البلاستيك. شوفوا هذه ال motif تاعها شحال شباب، 9,99، بصح هايلة. هادي les rondes ماهمش غاليين، 3,99. كاين لي ناقصين هادوك les étiquettes orange ناقصين باش تعرفوا لي ما كانش يعرف. هادو 4,49 ماشي ناقص، pour le four باش تفدوش السخون surtout في رمضان. وهادو les tapis كيما راكم تشوفوا دايرين حاله partout، راهم دايرينهم و douces. هادو ماشي لي هادوك الرخاص، هادو 9,99 من الملاح، grand format كيما راكم تشوفوا. و les tapis كاين du choix من كل لون، et les dimensions تاني، ça dépend la dimension تاع الصالون ديالكم ولا les chambres. Bon le côté الاخر واش كاين؟ Bon هنايا les draps avec les coussins، وهنايا les coussins et les draps، une place، deux places، des coussins، ça dépend واش تسحقو تاني. نزيدو نروحو نشوفو الجهة اللي من هي. Bon et voilà هنايا تاع les rideaux باش ديروا les rideaux ديالكم، les rangements bien sûr، les rangements de cuisine، les rangements تاع كيما تحبي la salle de bain وتحبي ديري les rangements كيما راكم تشوفي، chacun son prix، petit، grande، moyenne، les grands bacs تقدري تدسي فيهم واش تخبي واش تحبي. Les poubelles حتى من الكبيرة للصغيره. وهي كيما راكم تشوفوا تاع les chiens، les chats، les animaux. Bon هنايا كاين les boîtes، هادو تاع les boîtes pour les enfants aussi. كاين هنا شوية pour le four. وهنايا les sets تاع les assiettes. وهادو les verres انا عجبوني هادو لتحت، شوفوا هادو صغار بصح 2,20، ماهمش ناقصين، هادو 2,23 سنتيم، شابين هادو. وكاين اللي طوال شوية عليهم يديروا 4,99 € كما راكم تشوفوا. هادو طوال فيهم 3، ما فيهمش 6، 3، والاخرين صغار فيهم 2,23 mais 3. هادو les bols pour les salades تخلطوا فيهم ولا les، voilà هادو ملاح للطعام نديرو فيهم la sauce. وهذا service كما راكم تشوفوا شحال شباب في service هذا، انا عجبني. هنا المقالي كاين بثلاثة، كاين بالوحدة كيما تحبوا، كاين pour les crêpes، كاين كيما تحبوا واش تشرو، كاين لي غامقين، ça dépend le prix تاني. هنا طوا طاجين، كاين les طاجين، كاين القدرة تاني pour رمضان ان شاء الله. اللي حاب يدير يشري. وهادو pour le four، الطاجين كما راكم تشوفوا. وهادو تاني، هذا تاني عجبني تاع ال marbre 26,99 ب les bols. وهذا ال 3، شوفوا شحال شابين pour découper الخضره ديالكم في رمضان. انا عجبني، نولي نشري هذا ان شاء الله. انا عجبني بزاف هذه ال qualité، هذا دخل في قلبي، لازم نولي نجي نديه ان شاء الله، نصيبو برك la prochaine fois. كيما راكم تشوفوا، هذه تاني la qualité عجبتني بين هذيك وهذيك. دوك نشوف bien sûr هادو pour la cuisine. روعة، انا عجبوني بزاف البنات، واش رايكم؟ واو، شوفوا هنايا c'est pour les enfants، كي البنات كي الولاد، باش تحطوا لهم هكذاك. Les gourdes magnifiques magnifiques، شتو تاع بوكيمون، روعة. انا نحبيت وحده، ما على باليش واش نختار، لازم نعاود نولي ونجيب بنتي باش تخير وحده. على باليش وعلاه تكسرهم، à chaque fois تكسر، c'est pas le haut c'est le bas. شوفوا هادو les modernes، هادو ما عندهمش بزاف ملي يجي خرجوا، peut-être خرجوا جهه خلاف، بصح هنا في بابو غير ما جابوهم BM. وصاحبتي عندها وحده noire دير بيه تروح دير sport. Bon، هادوك الدراري صغار تحت كامل، انا بنتي لازم لها وحده كبيره، عندها وحده تاع حديد جايه métal، وهذيك ال bleue شريتها لا تكسرت. شريت لها une grise تاني، والله ما عرفت واش نخير لها. وعندها هادوك، وانا تاني عندي وحده كيما هذيك bleue، وهذيك grise تاني جايه ب noir شريتها لها. Presque شريتهم لها كامل. Bon، هنايا في راكم تشوفوا la table avec les chaises هنا à faire monter chez soi. شوفوا روعة لرمضان، شوفوا les tables modernes bien sûr. اللي حب هنايا cosmétique، la teinture، ال shampoing، gel douche، déodorant، les parfums، y a tout par là، c'est les rayons. Voilà كيما راكم تشوفوا. من بعد منا شفتو كاين كلشي هنا les parfums. انا سيت وحده هنايا واسمها سي، غير وليت ليها ان شاء الله 4 euros et quelques. هنايا les coffrets، تحوس على هادو. Bon، هنا les peignes مشطري. المهم ما وقفنيش الوقت بزاف، bon نخلي la prochaine fois ان شاء الله نزيدو نديرو فيها دوره جديده مع جديد اللي راح يجي bien sûr. كي يزيدو يحطوا ان شاء الله بربي نعاود نولي نصور لكم ان شاء الله يا ربي. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. خلوا لي les commentaires ديالكم واش رايكم، الى عندكم هذا ال BM من جهتكم. و bien sûr ما تنساوش les pouces، like like bien sûr، باش اللي ماشي abonné abonnez-vous باش توصلكم toutes les notifications bien sûr، ويجيكم جديد ان شاء الله يا ربي. وعن قريب ان شاء الله فيديو جديد يا ربي. السلام البنات.